كما قلنا في الفيديو اللي قبل ان لا ماشين كتفهم غا البينير يعني زيرو اي ان، اما دايز ان كورون ولا ما دايرش كورون. هذا هو السيستم بينير. سيستم بينير مثلا الا بغيت نكودي فيه على ان سول بيت كيكون عندي دو بوسيبيليتي، اما زيرو ولا ان، دو لا بويسونس ان. الا بغيت نكودي على دو بيت كتكون عندي دو لا بويسونس دو possibilités يعني 4 combinaisons possibles. لا بغيت نكودي على ان بيت كيكون عندي 2 لا بويسونس ان كومبينيزون بوسيبل. بالنسبه لي باز اللي كنعرفو عندنا لا باز بينير، لا باز اوكتال، لا باز ديسيمال لا باز اكزاديسيمال. لا باز بينير فيها لي شيفر 0 و 1، لا باز اوكتال فيها لي شيفر من 0 حتى 7، لا باز ديسيمال فيها دي شيفر من 0 ل 9، ولا باز اكزاديسيمال فيها دي شيفر من 0 ل اف. علاش كنديرو الالفابي؟ اون فوا كنفوتو 9 كنوليو نكوديو بالالفابي. 10 هي ا، 11 هي بي، 12 هي سي اكسيتيرا حتى ل 15 هي اف. دابا خصنا نعرفو كيفاش ندوزو من اون باز ا ل اون باز بي. مثلا باش ندوزو من لا باز ديسيمال لا باز بينير كنبقاو نقسمو على جوج. باش كندوزو من اون باز كيلكونك لا باز ديسيمال كنشدو كل شيفر من ديك لا باز كنضربوه في اين باز. مثلا في لا باز دو غنضربو في جوج على بويسونس اي افيك اون سوم من 0 ل ان. ما نخليكمش هاد لا سوم كامل غنشوفوهم في لي زيكزامبل. ليكزامبل الاول عندنا مثلا 5 في لا باز 10، كيفاش غنشوفو كيفاش غنكسبريموها في لا باز 2. غنبقاو نقسمو على جوج. 5 مقسوم على جوج هي جوج و لو ريست واحد، وهذا لو ريست. جوج مقسوم على جوج هي واحد و لو ريست زيرو. واحد مقسوم على جوج هي زيرو لو ريست واحد. كنشوفو ديما كنبداو من التحت هي ان زيرو ان في لا باز دو. بالنسبه ليكزامبل الثاني عندي ان زيرو ان ان في لا باز دو كيفاش كيتكتب في لا باز 10. اش كندير؟ عندي هنايا واحد فوا دو على بويسونس زيرو بلس واحد فوا دو على بويسونس ان بلس زيرو فوا دو على بويسونس دو بلس ان فوا دو على بويسونس تخوا. ملي غنجمعهم غنعطيني 11 في لاباز 10. هادي واحد زائد جوج هي 3 زائد زيرو تبقى 3 زائد 8 غتعطيني هي 11. اكزومبل واحد اخر كيفاش غندوز من ليكزاديسيمال لاباز 10. من ليكزاديسيمال لاباز 10 نفس البرانسيب ديال الاولى. عندي هنايا 9 دي يعني دي فوا 16 على بويسونس 0 بلس 9 فوا 16 على بويسونس 1. دي فوا 16 على بويسونس 0 دي هي 13، هي غتقرن 13، و 9 في 16 هي 144. غتعطيني في التوتال 154 في لاباز 10. ان اوتر اكزومبل عندي 3726 في لاباز 8. كيفاش غنكسبريميها في لاباز 10؟ نفس البرانسيب غتعطيني هي 2006 في لاباز 10. بالنسبه لكيفاش كندوز من البينير للهكزاديسيمال، عندي هاد لو نومبر في البينير كنغروبي 4 ب4 وكل 4 كنكوديهم في ليكزادي في الديسيمال باش غادي نجمعهم في الاخر يعطيني في ليكزاديسيمال. مثلا هذا الاول غتبقى ليا 0 في 2 لا بويسونس 0 مشات، 0 في 2 لا بويسونس 1 مشات، غتبقى ليا 0 فوا 2 على بويسونس 1 على بويسونس 2. 0 فوا 2 1 فوا 2 على بويسونس 2 اللي هي 4 هي اللي كتبناها هنايا. بالنسبة اللي موراها حتى هي فحالها هي 4. اللي موراها غتعطيني هي 7. اللي موراها غتعطيني هي حقاش 10 يعني واحد فوا 2 على بويسونس 1 هي 2، و واحد فوا 2 على بويسونس 3 هي 8. 8 بلس 2 هي 10. 10 كنكتبوها في لاباز اكزا. يعني هاد لو نومبر هي 447 في لاباز اكزا ديسيمال. دابا غنشوفو لي زوبيراسيون سور لي نومبر بينير. نبداو بلاديسيون. عندنا واحد زائد واحد هي زيرو وغنحتفظو بواحد الفوق. واحد زائد زيرو هي واحد. واحد زائد زيرو هي واحد. واحد زائد زيرو هي واحد. زيرو زائد واحد هي واحد. ندوزو لأون اوبيراسيون سوستراكسيون. عندنا زيرو موان زيرو هي زيرو. ان موان زيرو هي ان. ان موان ان هي زيرو. زيرو موان زان هنا عندنا مشكل. زيرو موان زان هي ان وغادي نحتفظ بواحد. فاش نحتفظ بواحد غندير ان بلس ان هي زيرو. زيرو موان زيرو ايكالا زيرو. نشوفو اكزامبل واحد اخر. عندنا ان موان ان هي زيرو. ان موان ان هي زيرو. زيرو موان زان هي ان.
وغادي نحتفظ بواحد. بما انه هنا اللي موراه عندنا زيرو، يعني غادي نكمل الاحتفاظ حتى لهنايا. موان ان بلس ان هي زيرو، موان زيرو هي زيرو. وهنايا هذه اللي قبل منها كان ديما كنعوضها باكبر عدد. اكبر عدد عندي في لاباز هي واحد. موراها عندنا زيرو موان زيرو هي زيرو، و ان موان زيرو هي ان. بالنسبه للكوداج دي نومبر نيجاتيف كنستعملوا الكومبليمون ا 1 و الكومبليمون ا 2. لو كومبليمون ا 1 شنو هو؟ كيكون عندي مثلا، ناخذ هاد ليزامبل هنايا، عندنا 5 في الديسيمال، هي كتكتب في هذا الشكل في البينار. الا كان عندي زيرو كنردو واحد، ولا كان عندي واحد كنردو زيرو. من بعد كندوزو لكومبليمون ا 2. كومبليمون ا 2 شنو هو؟ داك الريزولطا اللي كان عندي في كومبليمون ا 1 كنزيد عليه واحد، يعني موان 5 في الديسيمال كتكتب في هذا الشكل في البينار. اما بالنسبه للريبريزونطاسيون دي نومبر ريال ولا لي نومبر ا فيرغول فلوتونت كنستعملوا لا نومبر اي 3 او 754. كاين دو فورما ديال هاد لا نومبر، اما سامبل بريسيزيون ولا دوبل بريسيزيون. سامبل بريسيزيون ودوبل بريسيزيون الفرق بيناتهم انه وحده كتكودا على 32 بيت وحده على 64 بيت. البرانسيپ ديالها ساهل. اول حاجه كنديروها كنكونفيرتيو داك لو نومبر اللي عندنا كنحولوه للبينار، يعني لا باز 2. كيكون عندنا كنديرو واحد لو بيت دو سين الا كان بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف لو بيت دو سين كنعطيو زيرو، هو هذا. الا كان نيجاتيف كنعطيو واحد، هذا هو لو بيت دو سين. موراها خصنا نكتبو داك لو نومبر ديالنا على شكل 1,f فوا 10 على بويسونس او. هاد او اللي كيكون عندنا هنا كنزيدو عليه 127، و اف كنحطوه في لاكاس الثالثه. دابا نتريتو واحد ليكزامبل. عندنا هاد 1 3 0 في لاباز 10. الا حولناه للبينار شنو غادي يعطينا؟ هذا اش كيساوي 1 فيرغول، هذا الشيء كامل اللي مور لا فيرغول هو اف، اللي يعني 1 1 1 1 0 1 3 0. وكنشوف شحال مع عدد جريتو مور الفاصله 9 فوا 10 على بويسونس 9. هاد 9 هو ليكسبوزون. هاد ليكسبوزون اللي عندي كنزيد عليه 127 عطاني 136، ولكن ما غاديش نخليه بحال هكا، خصني نكتبو بالبينار. فاش كنحولو للبينار 136 على 2 168 على 2 34، نفس لوبيراسيون اللي شفنا قبيلات، كيعطيني هاد لو نومبر في البينار. كنشدو كما هو وكنحطو هنايا. وبالنسبه هذا اللي هنايا هو اف اللي مور فاصله، كنشدو نحطو هنايا، ولكن خص هذيك تكتب على 23 بيت. يعني الا ما كانت كامله 23 بيت كنكومبليتيو بدي زيرو، ولكن مازال ما ساليناش. هاد 32 بيت اللي عندنا هنا في البينار خصني نكتبها في لاباز اي 3 يعني خصني نحول هادو كاملين ليكزاديسيمال. باش كنحولو من البينار ليكزاديسيمال كنغروبيو 4 ب4. الربعة الأولى عطاوني زيرو، الربعة الثانية عطاوني زيرو، الربعة الثالثة عطاوني زيرو، الربعة الرابعة عطاوني زيرو. موراها تكون عندي 1 0 1 0 عطيني 10. 10 هي موراها 0 1 1 1 عطيني 7، و 0 1 0 0 عطيني هي 4، واللي موراها حتى هي 0 1 0 0 عطيني 4. يعني 1000 في لاباز 10 كتساوي 447 4 0 في لاباز اي 3 754 ا سامبل بريسيزيون. بالنسبه لا نورم اي 3 754 ا دوبل بريسيزيون، نفس لي زيتاب اللي درناهم في سامبل بريسيزيون غنديروهم في دوبل بريسيزيون. كيبقى الفرق هنايا ان هذيك تكون على 64 بيت، و اف كنحطوها على 52 بيت، و او بلس 1023 فاش كنحولها للبينار غادي تعطينا واحد لو نومبر اللي كيشد لنا 11 بيت. الا درنا 11 زائد 52 زائد واحد لو بيت تسين عطينا 64 بيت. دابا ندوزو لا ديرنيير بارتي من الكور، هي لا رياليزاسيون دان بروغرام. لا رياليزاسيون دان بروغرام كدوز من 6 ديال لي زيتاب. ليطاب الاولى هي لينونسي دي بروبليم، حقاش اي بروغرام كيحل لينا واحد البروبليم. من داك البروبليم خصنا من لينونسي دي بروبليم كنخرجوا واحد الكاي شارج، شنو هما لي ميسيون ولا لي طاش اللي خصني نديرهم.
من مور ما كناناليزي الكايت شارج كيخصني ندير واحد الالغوريثم هي اللي غنشوفوها في البارتي الثانيه مع اسماعيل. الالغوريثم من بعد داك الالغوريثم كنديرلو اون تراديكسيون ان لونغاج دو بروغراماسيون باش كنخرجوا واحد بروغرام سورس. ابخي لا كومبيلاسيون ديال لو بروغرام سورس كيولي عندنا واحد لو بروغرام اكزيكوتابل. هاد البروغرام اكزيكوتابل كنديروا له دي تيست اي دي موديفيكاسيون باش في الاخر كتولي عندنا اون فيرسيون فينال اي لي ريزولطا ولا اون ابليكاسيون في الاخر. يعني لا رياليزاسيون دان بروغرام passe par l'écriture de l'algorithme. يعني un algorithme, la partie de l'algorithme, elle est très intéressante باش نرياليزي واحد البروغرام. وما تنساوش اهم حاجه بقاو في ديوركم.